جيزي تقدم لكم برنامج ماستر شيف. جيزي معاها تقدر. مرحبا بكم حبابنا وناسنا في كوزينتكم في ال laboratoire تاع يوميات ماستر شيف. اليوم جينا نديرو كلاسيك تاع شيكولا اللي هو fondant chocolat، parce que bien sûr بزاف دومونداوه في la page فيسبوك تاع ماستر شيف. يلزم لكم 200 غرام تاع زبدة، شوية برك هذا دايبه قاعدة في برا. عندكم 200 غرام تاع شيكولا، سيو تخيرو meilleure شيكولا اللي تلقاوها، الماركات اللي vraiment ملاح تاع les pâtissiers اللي يخدموا بهم les professionnels، تقدروا تلقاوهم. هادو هما البنان، ولا تستعملوا الشيكولا اللي عندكم ماشي مشكل، mais الشيكولا تلعب دور بزاف في ال goût تاع الفوندون تاعكم. 200 غرام تاع سكر، donc ساهله، 200 غرام تاع زبدة، 200 غرام تاع شيكولا، 200 غرام تاع سكر، 100 غرام تاع فرينه، 3 صفار البيض و3 بيضات complets. ديروا كسرونه، ديروا فيها شوية الماء، ديروه يغلي، تحكموا bol هكذايا، تفرغوا فيه الشيكولا تاعكم، الزبدة تاعكم، وتروحوا به فوق النار en bain-marie. كي ديروا bain-marie نعطيكم نصيحة، لازم الماء تاعكم لو يغلي ما يتوشيش هذا ال bol تاعكم، sinon ال beurre de cacao اللي داخل الشيكولا يتسيبارا وتسيبارا l'appareil تاعكم، والزبده ثاني تسيبارا وما يخرج لكم والو. لازم يذوبوا غير بالعقل، تريحوا تخلطوا فيهم باش كلش يروح مع بعضه. كاين بزاف les variantes هكذا في les recettes تاع fondant chocolat، حنا جبنا لكم واحد اللي ساهل اللي يقدر ينجح لكم دائما وثاني بنين. À côté ديروا bol هكا تحطوا فيه سكر، صفار البيض والبيض تاعكم، وكالعادة بال fouet ديروا هكا باش يتخلطوا bien حتى يبداو يختاروا، والصفر هدايا يبدا يولي بيض. Donc blanchir les œufs بالسكر. دائما عينكم تاني على الشيكولا تاعكم باش تقدروا تخلطوها وما تسيبارا لكمش. شوفوا الا دابت rapidement بزاف نحيوها على النار وريحوا تخلطوا باش كلش يدوب en même temps. ولازم دائما تقعد تبري هكايا وتقعد homogène، ما تشوفوا حتى حاجة بدات تسيبارا، شغل des gouttelettes هكذايا، شغل la mayonnaise كي تسيبارا لكم. خلو يكمل لي يذوب الباقي وحده هكذايا، وتريحوا تخدموا السكر تاعكم بالبيض. لازم تكونوا وجدتوا les ramequins تاعكم اللي حتخدموا فيهم الفوندون، ديروا لهم الزبدة دائما والفارينه، chemisez بالزبده والفارينه باش الفوندون تاعكم يديمولا facilement وما يلصقش. مع الاخر كي تخلطوا les deux préparations تزيدوا الفارينه. Voilà الشيكولا تاعكم تاسيريو باللي كلش داب bien. تحكموا البيض والسكر تفرغوهم هنا، فرينه تحطوها en pluie وتنكوربوريوها غير بالعقل هنايا. تشوفوا باللي تبدا تختار l'appareil تاعكم، ال mix تاعكم يبدا يولي شباب. كي بداو تخلطوا تشوفوا les traces تاع ال fouet تاعكم rubanées وكلش يكون homogène. Voilà l'appareil تاعنا، ال four تاعنا واجد تاني. قعدوا بين 200 و 220 نتوما تقيسوا، ومن بعد الى نجح لكم الخطرة الاولى ولا ال deuxième تعرفوا ال température تاع ال four تاعكم كيفاه تخرج. La recette en général في 210 تعمروا ثلاث ارباع حتى لهنايا juste تحت la ligne، parce que يطلع شوية on a bien fouetté فيه النفس وكذا. Voilà les ramequins تاعكم واجدين، دخلوا بهم direct لل four، ما تستناو والو، tout de suite 6 دقائق. هم ليك les ramequins تاعكم تاع fondant chocolat واجدين. هاي نقلبوه ونشوفوه، بالكو سخون، plus la céramique سخونة بزاف. شفتو يدي moula facilement lisse هكذايا، ومن بعد تقدروا تلمعوه، تقدروا تقدموه كيما حبيتو. صح كاع في ال fondant chocolat ال fondant ديالو اللي في الوسط. شوفوا كاش الحالة كاع سايله لداخل. Voilà كاش يخرج لكم fondant chocolat bien brillant، bien lisse و bien coulant، وغير la croûte تاع برا برك اللي طايبه. Voilà خاوتي، j'espère منا وطلع دائما ينجح لكم fondant chocolat تاعكم، ودائما احبابكم يزهاو كي يجوا ياكلوه عندكم. حنا نتلاقاو غدوه كاش recette جديدة، تكنيك جديدة في يوميات ماستر شيف. تبقاو على خير. قدم لكم برنامج ماستر شيف برعاية جازي. جازي معاها تقدر.